Salam alaikum mes chers élèves. Inch'Allah, nous allons voir partie 2 le dipôle RC. Première partie, je fais les définitions des conducteurs ohmiques, loi d'Ohm, UR égale R fois I, ou je fais les relations des condensateurs. Dans la vidéo الثاني, je fais les condensateurs en série et en parallèle. Donc, dans cette vidéo, je vais نحاول أنني ندوي على les équations différentielles. عندنا دوكا عندنا la charge وعندنا la décharge. Donc, في هذا الفيديو هذا غادي نحاول انني نشرح لكم شنو هو لا شارج. كما شنو هو لا شارج؟ الباتري ديال التليفون. الباتري ديال التليفون كيوقع عليه لا شارج، يعني كيمشي من 0 حتى ل 100. هذا كنسميوه حنا لا شارج. مزيان. دونك هنا غندير واحد المونتاج اكسبيرمونطال او بيان مونتاج الكتريك. هذا المونتاج الكتريك constitué d'un générateur de tension, deux positions, position 1 et position 2, l'interrupteur, condensateur et la résistance et les fils. Très bien. Donc, أول حاجة غنبدا هنا réponse à un échelon de tension croissante. وملي كنقولوا croissante, c'est-à-dire غتكون عندنا la charge. دونك السؤال في هذا المونتاج الكتريك الا بغينا الفينومين ديال لا شارج، واش هاد الانتربتور غنديرو في البوزيسيون 1 ولا في البوزيسيون 2؟ دونك حنا ملي كنقولوا لا شارج خصنا واحد لو كورون الكتريك ملي كيجينا من الجينيراتور. دونك هاد الانتربتور on bascule l'interrupteur à la position numéro 1. دونك إلا حطيت الانتربتور في بوزيسيون 1 كيكونوا عندي لا شارج. نعقلوا عليها. دونك إلا حطينا الانتربتور في بوزيسيون نيميرو 1 غيكون عندنا لا شارج. إلا حطينا في البوزيسيون 2 غيكون عندنا ديشارج. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نحاول انني ندوي غير على لا شارج، وفي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي ندوي على الفينومين ديال ديشارج. دونك لاحظ معايا بروميير كيسيون اورينتي لو سيركوي en convention récepteur. حنا قلنا في الفيديو الاول الا بغينا convention récepteur لو كورون او طونسيون كيكونوا في لو سونس انفيرس. غنمشي للمونتاج ديالي. هنا عندي الجينيراتور. الجينيراتور شنو كيخرج منه؟ لو كورون الكتريك، يعني كيمشي لينا هنا الكورون الكتريك. هذا كوندونساتور كنديرو فلاش، بروميير فلاش اي دوزيام فلاش. هاد لي فلاش في لو سونس انفيرس. علاش كنسميوها كونفونسيون ريسبتور؟ الا قلنا كونفونسيون ريسبتور كندوي على كورون ولا لانتونسيتي والطونسيون كيكون عندهم سونس انفيرس. هنا كنسميوها اي سي وهنا غنسميوها او ار. تري بيان. دونك هنا درنا لورينتاسيون ديال السيركوي. الجينيراتور UC UR. هذا كنسميوه لورينتاسيون دو سيركوي فاش في اناكا في لا شارج. دوزيام كيسيون. déterminer l'équation différentielle vérifiée par ici. دونك انا ملي كنبغي ليكواسيون ديفيرونسيال كنخدمو بواحد اللوا. شنو هاد اللوا؟ كيتسمى لوا d'additivité، يعني l'addition plus دي طونسيون، يعني لاديسيون ديال لي طونسيون. شنو هما لي طونسيون اللي عندنا هنا؟ عندنا يو سي وعندنا يو ار. دونك غنقولوا له يو سي بلس يو ار ايكال او. دونك هاد لوا داديتيفيتي دي طونسيون كنديروا لابليكاسيون ديالو في السيركوي الكتريك. دونك هنا غنقولوا له يو سي يعني طونسيون في الكوندونساتور بلس طونسيون في لا ريزيستانس égale E. يعني UC plus UR égale E. مزيان. دونك شنو هي UR d'après la loi d'Ohm؟ d'après la loi d'Ohm donc UC زائد d'après la loi d'Ohm UR égale R في I égale E. donc UC UC UR R fois I و E راه هي E. مزيان. دونك شنو هما لي غولاسيون ديال اي؟ لو كورون الكتريك و بيان لانتونسيتي هي دي كيو سور دي تي
ou bien I égale C DUC sur DT. دونك لاحظ معايا حنا ليكواسيون ديفيرونسيال بغيناها ب UC. دونك الغولاسيون اللي غناخدو هي هادي. دونك غنجي عاوتاني نقول لي اون I égale C DUC على DT. هاد I هادي غادي نعوضوها ب C DUC على DT. دونك UC زائد R هنا C DUC على DT égale 1. دونك هذه كنسميوها ليكواسيون ديفيرونسيال. ولكن لا كيسيون باش كنعرفوها ايكواسيون ديفيرونسيال في الماتش الا كانت عندك لا فونكسيون هذه كنسميوها فونكسيون f دو x et son dérivé f prime دو x à la même équation. يعني f plus f prime كنسميوها ايكواسيون ديفيرونسيال. هذه ليكواسيون ديفيرونسيال ديال UC DUC sur DT. دابا غادي نشوفو كيفاش كنحدو ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار Q لا شارج. ميم برانسيب. اول حاجه لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. غنجي هنا ميم لوا غندير UC plus UR égale E. UC plus UR égale E. اش كنسميو هذا لوا داديتيفيتي دي طونسيون. وملي كنجيبوه من سيركوي الكتريك. يعني ملي كيقول لي ديتيرميني ليكواسيون ديفيرونسيال خاصنا نلقى الفونكسيون اي سون ديريفي. الا بغينا ليكواسيون ديفيرونسيال فيريفي بار كيو خاصنا الفونكسيون اي سون ديريفي يعني كيو و دي كيو سور دي تي. مزيان. دونك الا درنا يو سي بلس يو ار ايغال او. دابخي لا لوا دوم يو ار ايغال ار فوا اي. دونك غنجيو هنا اون d'après la loi d'Ohm, UR égale R fois I. Où UC égale Q sur C. هاد لي غولاسيون شفناهم في الكور. وي A I et I égale dq sur dt. دونك شنو هما لي غولاسيون اللي احتاجينا في هاد لا كيسيون. درنا لوا دوم u r égale r fois i, u c égale q sur c و d و i égale dq sur dt. دونك غنمشي لهنا u c غنعوضها ب q على c. ها هي بلس u r هي r fois i égale e. دونك غنضرب كلشي ou bien قبل ما نضربو دونك غندير هنا Q sur C plus شنو هي I هي dQ sur dt égal E. مزيان. نعاودو شنو قلت. درنا UC plus UR égal E. UC remplacé ب Q على C. UR R fois I تساوي او هي هادي اي باش رومبلاسيناها بالدي كي على الدي تي. دونك الا بغينا نحيدو السي من هنا فاش غنضرب كلشي في سي شنو غيبقى ليا. دونك السطر الاخير هنا غتمشي سي مع سي غتبقى ليا هنا كي بلس ار في سي égale C fois E هي EC. Donc هذه هي l'équation différentielle vérifiée par Q. Q زائد RC dQ على dt. La fonction هي Q et son dérivé dQ sur dt. هذه كنسميوها حنا l'équation différentielle. Je répète. إلا بغينا l'équation différentielle في لوكا ديال لا شارج كنديرو السيركوي إلكتريك. هنا كنديرو لوا داديتيفيتي دي طونسيون UC plus UR égale E. سوا كنخدمو ليكواسيون ديفيرونسيال UC خاصنا نلقاو UC et son dérivé. سوا غنخدموها ب Q خاصنا نلقاو Q et son dérivé. واحد الحاجه تعاودت في هاد جوج علاقات. شنو هي الحاجه اللي تعاودات؟ هي هذه تعاودات هنا RC
وهنا تعاودت ليا ار سي. هاد ار سي اللي تعاودت ليا هنا شنو كنسميوها حنا؟ كنسميوها نعقلوا عليها طو، وهاد الطو هادي ار فوا سي مازال غندويو عليها. هاد الطو ايكال ار فوا سي كنسميوها كونستون دو طون، سي تي او دو طون. دونك اول حاجه الله يرضي عليك، réponse à un échelon de tension croissante de la charge, l'orientation du circuit, l'équation différentielle vérifiée par UC, l'équation différentielle vérifiée par Q. دابا غادي نشوفوا كيفاش غنخدموا بلا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال، وهي اللي فيها شويه ديال المشاكل، وخليكم معايا ونوطي لي هادشي. دابا غادي نشوفوا الفينومين ديال لا شارج. قلنا لا شارج كيمشي التليفون من 0 ل 100. حنا ما غنقولوش من 0 ل 100، غنقولوا من 0 ل او. وهاد او ديال من؟ او ديال الجينيراتور. هاد او شنو كنسميو هاد او هادي؟ هاد او عندها سميه كنسميوها فورس الكترو موتريس. اليونيتي ديالها هي الفولت. دونك كيما قلت التليفون ديالي كيمشي من 0 ل 100، الكوندونساتور غيمشي لنا من 0 حتى ل او، يعني هي 100%. دونك لاحظ معايا هنا في لاليغ ديالنا ملي كيكون كيتشارجا التليفون كيدير 0 10% 10 80 90 حتى كيوصل 100%. هاد 100% حنا هي او. دونك هنا عندنا دو ريجيم، عندنا ريجيم ترانزيتوار يعني فاريي، وهنا عندنا ريجيم كونستانت اللي هو ريجيم بيرمانون. دونك هاد لاليغ هادي اللي كنشوفو هنا هي ديال لا شارج. ملي كنقولوا لا شارج كنمشيو من 0 حتى ل 100 اولا من 0 حتى ل او. دونك هذا ريجيم ترانزيتوار وهذا ريجيم بيرمانون. راه كيسولوا شنو هما لي ريجيم اللي عندنا في هاد لاليغ. ريجيم ترانزيتوار اللي كيمشي من 0 حتى ل 100% اللي هي او، وريجيم بيرمانون راه كيبقى كونستانت. تري بيان. دابا غادي ندوي على لا سوليسيون دو ليكواسيون ديفيرونسيال. اول حاجه قلنا ليكواسيون ديفيرونسيال كتكون عندنا لا فونكسيون et ça et son dérivé. الفونكسيون et son dérivé كنسميوها équation différentielle. La question كيفاش غنفرقوا ما بين l'équation différentielle et la solution de l'équation différentielle. لاحظ معايا هنا ملي كنقولوا l'équation différentielle كتكون عندنا الفونكسيون et son dérivé. الا قلت لك لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال كيكون عندنا الاكسبو. صح. دابا حنا الا كنا خدامين في الالكتريسيتي باش غنعرفوها سوليسيون كنعرفها غير بالاكسبو. ديال الاكسبو راها سوليسيون. دونك نشوفوا هاد يو سي ايكال ا اكسبومون تاع طو بلس بي. شنو هي لا كيسيون اللي كيقول لي هنا؟ كيعطيونا هما هاد لا سوليسيون ماشي انت ماشي نتي. لا كيسيون ديتيرميني لي كونستانت ا B et طو. très facile. إلا بغينا نحدو هاد لي كونستانت A و B و طو كنشدو هاد لا سوليسيون كنرومبلاسيها ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني هاد إي سي اللي كنعوضها بهادي وهاد دي سي اللي ديتها غادي نعوضوها بهادي. دونك شنو غندير هنا؟ اون رومبلاس On remplace ici du TA exponentielle tau plus B dans l'équation différentielle. Très bien. L'équation différentielle est maintenant UC plus RC égale R. Très bien. Donc غنجي هنا في بلاصة UC هذه غنرمبلاسي بهذا الشيء غتولي عندي A expo موتي sur tau plus B plus RC وهذه غندير لها الديريفي D sur dt A expo moins T sur tau plus B
ايكال. شوف غنعطيكم الميثود بلي فاسيل. اسمع، شدينا هادي رومبلاسينا، درنا لا رومبلاسمون في ليكواسيون ديفيرونسيال. فين عندنا المشكل دابا في هاد ليكواسيون كامله؟ مشكل واحد هو هذا، انا غنكرري. المشكل ديالنا حنا هو هذا، هذا هو المشكل. لاحظ معايا، ملي كندويو على الديريفي، الديريفي ديال كونستونت، الديريفي ديال كونستونت، كونستونت شحال غتساوي؟ زيرو. غنمشيو دابا للاكسبو. الاكسبو كاينه واحد الريغل ماتيماتيك شنو كتقول ليها؟ لاحظ، ا اكسبو مثلا ديال اش؟ ديال موان تي سور طو، هادي دي سور دي تي اللي هي بريم، هادي هي بريم ايكال. كنخليو ا، كنشدو هادشي كامل هنا كنهبطو لتحت. لاحظتوا اش درت ولا لا؟ كندير بريم اكسبو موان تي سور طو، كنشد هاد الاكسبو موان تي سور طو كنهبط تحت ا، كندير تي بريم شحال؟ هادي تي بريم هي واحد، يعني غتولي عندي ا فاكتور موان زان سور طو اكسبو موان تي سور طو. هذا هو الديريفي. ملي غتقراو الاكسبو مازال غتعرفوا كيفاش تخدموا به. لاحظ معايا كيفاش غنخدم في هاد السطر. ملي كنبغيو نديرو الديريفي كنهبطو ديال لتحت صافي، كنعاودو نكتبو عاوتاني هادي. غنمشيو نكتبو هاد السطر هذا، غندير ا اكسبو موان تي سور طو بلس بي بلس هي هادي ار سي entre parenthèses égal E. من هاد اللين هاد اللي شكون اللي غيتبدل هو هاد الديريفي. لاحظ معايا، قلنا هاد موان تي سور طو غنهبطها لتحت، غتبقى لي هنا ا، ها هي ا. عندك شي واحد يقول لي اش ما درتيش لهاد الديريفي عطيتها زيرو؟ لا، حيت مضروب في الاكسبو ميمكنش، حيت فونكسيون فوا كونستونت. كنخلي الكونستونت كندير الديريفي ديال الاكسبو بلس بي شحال قلنا؟ او باردون، خصنا نديرو الديريفي. قلنا غنديرو ا، ها هو الديريفي اونتر بارونتيز، نعاود نكتب الاكسبو موان تي سور طو. مزيان، غنشد مو اكسبو موان تي سور طو غنهبطو لتحت، ها هي ناقص تي هي واحد سور طو صافي. هذا هو الديريفي. كنشدو هادشي كامل نهبطوه هنا وكنحيدو من التي وكنعاودو نكتبو هاد الاكسبو بي شحال قلنا الديريفي ديالها هو زيرو. غنعاود عاوتاني ليه الاخرى ا اكسبو موان تي سور طو بلس بي زائد ار سي ا ناقص واحد هي ناقص ا على طو كتساوي ايه. هنا كل واحد كيفاش كيخدم انا ميثود، لكن راه كلهم بحال غير المارش. هنا كاين الاكسبو، لاحظ معايا هنا عندنا ا اكسبو موان تي سور طو، وهنا كاين ا اكسبو موان تي سور طو. هنا غنديرو الفاكتور بيناتهم يعني التعميل. هاد بي ما فيهاش الاكسبو ياك، غندير لهيه يعني اش غاش تساوي او ناقص بي. هنا شنو غندير؟ ا اكسبو فاكتور، شنو غيبقى ليا في هاد البلاصه هادي؟ غيبقى ليا 1 الا ضربت هادي في هادي راه هي هادي بلس هنا شنو غيبقى؟ ار سي ناقص واحد على طو. دونك هذا هو الفاكتور. ضرب هادي في هادي ماشي هي هادي، بي ديتها الجهه الاخرى، هاد بي ديتها الجهه الاخرى غتولي موان. ضرب عاوتاني هادي في هادي ماشي هي هادي، ا اكسبومون تاع طو في ار سي هي ار سي، ا في ناقص واحد راه هي ناقص ا على طو. دونك وصلنا لهنا. شنو كنديرو؟
هاد الاكسبو هذا في المات ملي غتقراو ان شاء الله، حيت ما عرفتش واش قارينو دابا ولا مازال. الاكسبو ديما اكسبو سوبيريور ا زيرو، ستريكتومون سوبيريور ا زيرو، يعني ما كينعدمش. يعني الا قدر ينعدم لينا هو هذا ولا هذا بلاتي. راك نسيتي الكاسيون. ديتيرميني لي كونستونت ا بي و طو، هادو هما لي كونستونت اللي غنحدد. يعني غنقول ليه كيلكو سوا تي غادي ناخدو هادشي وغنعطيو زيرو، ناقص بي ايكال زيرو. غندير بي الجهه الاخرى تبقى ليا بي ايكال غنمشي عاوتاني هادشي غنعطيه زيرو، واحد زائد ار سي موان زان سيغ طو ايكال زيرو. غندي هاد الواحد الجهه الاخرى، اش غيبقى ليا؟ ار صفر ناقص واحد هي ناقص ار سي على طو موان زان، حيت واحد ديتو الجهه الاخرى. غتمشي الموان مع الموان، غتبقى ليا ار سي على طو ايكال ان. طو في واحد شحال؟ يعني طو ايكال ار فوا سي. هي اللي قلت لكم قبيله في الدرس. دونك قلنا لي كونستونط اللي حددنا، رد معايا البال. كنشدو هاد لا سوليسيون اللي كنعرفوها بالاكسبو كنعوضها في ليكواسيون ديفيرونسيال. دونك هنا عوضت هنا وعوضت هنا. فين كاين المشكل في هاد العلاقه كامله؟ كاين في هاد لا ديريفي. هاد ديريفي من هنا لهنا هو اللي كاين المشكل. يعني الديريفي غادي نشرحها لكم هنا مزيان. ملي كنوصلوا لهاد ليطاب هادي كنديروا تعميل، يعني الفاكتور ديالها جي الاكسبو. كتبقى لي هنا واحد لا كونستونت وهنا واحد لا كونستونت، هادي كنعطيوها زيرو وهادي كان زيرو. ميمكنش نعطي لهادي زيرو، علاش؟ حيت الاكسبو ستريكتومون سوبيريور ا زيرو، يعني الاكسبو ما كينعادلش. ولقينا بي ولقينا طو. دونك شنو الكونستونت بقات ليا؟ بقات ليا ا. دونك هاد ا اللي بقات ليا غادي نحدوها بالكونديسيون انيسيال، وخليكم معايا حتى لاخر هذا الفيديو. دونك قلنا طو ايكال ار فوس بي ايكال او. إلا بغينا نحدو هاد ا كنحدوها بالكونديسيون انيسيال. اون ديتيرمين ا باغ لي كونديسيون انيسيال توجور. غنمشيو لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال حيت هي اللي فيها ا. غندير هنا يو سي دو تي ايكال ا اكسبو موان تي سيغ طو بلس بي. هنا غنديرو يو سي ا تي ايكال زيرو، IC de 0 égale A plus B. C'est bien. Donc, حنا خدامين في لا شارج. في l'instant t égale 0 فهاد لا كورب IC de 0 شحال غتساوي؟ 0. يعني عندنا IC de 0 égale 0. دونك غنجي هنا IC de 0 égale 0. دونك غنديرو 0 ايكال ا اكسبو 0 اكسبو دي 0 هو 1، يعني غتبقى لينا ا بلس بي. على ما كنقلبو حنا على ا غندير بي الجهه الاخرى، حيت حنا بغينا ا بي غندير الجهه الاخرى. دونك ا ايكال هي موان او. دونك ا ايكال موان او. علاش حطيت هنا او؟ حيت بي شنو خرجت ليا؟ بي خرجت لينا هي او. Et je remplace B par E. Donc A égale moins E. Donc غنمشيو لا سوليسيون ديال l'équation ديالنا، غنحطو هنا UC de T égale A خرجت لنا هي E expo moins T sur RC plus ou bien moins plus E. وهنا غنزيدو واحد الموان. دونك هذه هي لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. ولا بغينا نعملو هنا ب شنو غتولي عندي؟ هي فاكتور ديال واحد ناقص اكسبو موان تاع على ار سي. دونك هذه هي لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال فيغيفي باغ يو سي. دونك في هاد لا فيديو شفنا دوز ايكواسيون ديفيرونسيال ديال يو سي وديال كيو ولا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال وكيفاش كنخدمو بها. وقلنا عندنا دو ريجيم، ريجيم ترانزيتوار و ريجيم بيرمانون.
دونك الفيديو الجاي عاوتاني ان شاء الله غادي نحاول عاوتاني ندوي على الفينومين ديال لا شارج، غندوي كيفاش كنحددو طو يعني كونستانت دو طون و لينيرجي ستوكي في الكوندونساتور. دونك وقع لي غنودعكم، استودعكم الله.